بحب أعرفك على شيفروليه ماليبو 2019 الجديدة، محرك تيربو بسعة 1.5 لتر، فيها auto stop start technology و Apple CarPlay مع Google Maps. وانتوا تسوقون ما يخصكم في التليفون. وكمان فيها park assist، هي بتصف حالها بحالها. لا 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 تفرق وياي، انا ما ركبت موتر قبل هالمرة بالطريقة الحلوة هاي.